النهارده انا حبيت اجيب لكم ضيف معايا، القط بتاعي. القط عنده مرض نفسي واحنا بنحاول نعالجه. هو مصدوم من الحياه ومكتئب جدا، احنا بنحاول نفهمه ان الحياه حلوه. واي قط دايما لما حد بيخص عليه بيبقى مبسوط، بس ده عنده ازعاج. بص هتعمله كده بيتضايق جدا، الله يحفظ الجميع من بيحس الشر كده ان والضر هو والسوء. مكتئب. الله يحفظ احنا بنحاول عيالكم. نحببه في الحياه. انت زعلان من ايه؟ اهدى خالص، من هديه كده بالراحه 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 كده، ونفهمه ان الحياه حلوه. الحياه حلوه وجميله، مش مستاهله نعصب نفسنا علشانها. بس اهدى خالص. هو بدأ يستجيب للعلاج، هيبدأ يستجيب للعلاج ان شاء الله. بس هو ايه يعني، الصدمه أو اللي جت عليه مخلياه مش قادر يتقبل العلاج بسرعه زي اي قط عادي. فاحنا هنبدأ ايه، نهديه خالص. طيب الحياه حلوه يا حبيبي، الحياه حلوه حلوه، اهدى خالص اهدى. الحياه ايه، حلوه وجميله. اهو بدأ يستجيب، بدأ. الحياه حلوه حلوه.